السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير واموركم طيبه. اليوم وفرت لكم اطقم بثمن 300 درهم، غيكونوا ان شاء الله من الاختيار ديالكم. غنوريكم التنسيقات اللي درنا لكم انا والطاقم ديال براود مسلم. تحية المنوله والمريومه. خليكم معايا ان شاء الله باذن الله نوريكم التنسيق الاول اللي فيه العباءة ديال الايمان، بالاضافة الفولار مزركش، بالاضافة للحقيبه سوداء. بطبيعة الحال ممكن تختاري اللون ديال الحقيبة من الاختيار ديالك. توفر ايضا هذا اللون orange مع هذا ال sac. ال bleu marine مع sac وردي. هذه العباءة ديال الاستبرق، الثوب ديالها ريحانة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. كاين هذا ال pack فيه استبرق بالفولار المزركش متر ونصف على متر ونصف بال sac. هذه ايضا عباءة استبرق بالاضافة لهذا الحقيبة.